الحية كل حد رامي على الضمير انطق يا ناس أراه الشعر مشاهدية ولهوش كلمة جاهزة تطبق ولهوش قاعة بالبشر مملية ولخطوط سمحة منظمة في ورق وله عصا موسى وله حية ولا من تفرع من القصيدة غريب تبات التفاين عالضلوع رمية كل ضلع ينبت من شجاه ورد هو في زمان العاب فينا حمية خمسة أبواب الغافلين يدق حساس في مضرب رياح عاتية واللفظ زادة والقصيدة عتب تحفن معاه الدمع في مرثية تعيش فرح تلاكان حلم صدق هات نحسباها بالقلم وروية هات نحسباها بالقلم وروية ولو كانت تطلب الحشة نزيدك لجرام منا وعايشين ضحية غير قول لي باش القصيد يفيدك تكتب مشاعر راقية ورنانة كل من سمحها تعيشة في حلم بنادم ويا ما دار فيه زمانة لزنا على الشينات وقت ظلمه تقولش خوارق عايشين عمان ومن فعلهم كل الثنايا ظلمه الشاعر يشينا الشاعر يشينا ما نطق لسانه كان كذبت لحداث سطوة علمه وش فايدة شعره وسمحه وزانه وهو في حياته ما صدق في كلمة الشاعر يشينا ما نطق لسانه كان كذبت لحداث سطوة علمه وش فايدة شعره وسمحه وزانه وهم في حياته ما صدق في كلمة الشاعر يوقف راك بالشبانة ينزف وينزف من مشاعر قلمة منزوع من قلب البشر حنانة وهو من حنانة باحشرها تسلمة ماك عارفة صدق الكلام أمانة كيف تزدف الشاعر شنو يفيدك كوجدك بين الميتين مكانة لشماتها وسط الدحام يزيدك ابدا بروحك منزلك وعيالك قدام ما تعذب العتبه البر يا شاعر ابدا بروحك منزلك وعيالك قدام ما تعذب العتبه البر وقدام ما تعيط تقول رجالك باعوا قضيتنا كم شكور ابدا بمدارس حاضنين اجيالك قسمينها بالباي خمسة عتره هني بال في عيش الظلام حالك ولا علم في مضرب الشمس وحرة تعارك على عيش ترخى في خيالك وتقتل أخلاقك كان طلعت حرة أبدا بلهيبك على الخزائن مالك ولا ناظ من خلط طياحة صرة على كل شيرة ساكتين مسالك في مطرح من دور وغباء الجرة ولو كان عرضولك شريط فعالك ولو كان عرضولك شريط فعالك وانت مع لحظة صفاء الغرة قلت يا بنادم فرنتك هالك وكيفاش مسلم ينكفي عشرة له الضماير له الضماير رهن اشتغالك هاي كيف كيفك صحة وهو القرة تدفع بلادك بالعوش الهالك وتبكي على صدام وابن الدرة الما حركة هم العرق في بالك له الضماير رهن اشتغالك هاي كيف كيفك صحة وهو القرة تدفع بلادك بالعوش الهالك وتبكي على صدام ابن الدرة الما حركة هم العرق في بالك تيحرك بيت الغضب بقصيدك اغضب علي يا ابو الموتالك لك معي فلان قريب السيف